شغاله. فعقبال ما طلعت انا ما لقيتهوش، فاتخضيت بصراحه، قلت يمكن اخرت عليه ولا حاجه. فلما لقيتك خبطت تاني فقلت يمكن جه تاني ولا حاجه. فاهمك. طب خلاص مش مشكله، المهم انت حضرت الاكل؟ عملت لك الاكل اللي انت بتحبه. طب جهزيه بسرعه عشان انا جعان. طيب ماشي تمام. ماشي. ايه ده؟ هو ايه اللي جاب العربيه دي هنا؟ ده احنا حتى ما عندناش اطفال. براكسيه، ايه يا فوكس في ايه؟ العربيه دي دخلت هنا ازاي؟ ايه العربيه دي؟ لا معرفش دخلت ازاي. ايوه دي بتاعت اطفال، دخلت الشقه بتاعتنا ازاي؟ يعني انت سايب الاكل اللي انا عامله لك بايديا وجعانه يا وغلطانه؟ نهار اسود، دي فيها كاميرا. هوبا، ده جوزها مسك العربية. هي دي المصيبة. الكاميرا ازاي اوعى يعني؟ تكوني غيرت في الاوضه دي ولا حاجه. لا ده انا لسه كنت هغير. طب خلاص يا براكسيه، روح انا هشوف انا الموضوع ده. انا لازم اعرف مين اللي يفكر يعمل معايا حركه زي دي، وكمان يدخل